بص، صوت التربو اللي هتسمعه دلوقتي في العربية دي مش هتسمعه في حتة تانية خالص، ولا بلو اوف ولا ويست جيت مش عارف اتش كي اس ولا اي حاجة. اسمع كده الطرب بقى. وعلى رأي واحد صاحبي بدون ذكر اسماء، محمد السمري يعني، بيقول لي انت بيجيلك شوية اعطال وشوية حاجات عجيبة ما بنسمعش عنها. اسمع يا عم اهو.